ليش حاطه هيك؟ بعد دكتور؟ دارك دارك. بعد دكتور؟ اي لا، عين هذا الازرق وهذا على اساس ريش غاز. تريد اعطيك مادة ضد الحشرات والهاي، طلعها برا وترش هذا كله، يعني على مود الحشرات غيرها. هذا مال الحلال السم، شايفه؟ ايه. يطلعها برا وترشه، زين. حتى هي تقدر ترشه بس خاف تتسمم. هي تقدر تاخذها من هذا الازرق السم. إيه. ترشه من راسها ذيلها، حتى هم قراده بقه. هاي شايف الذبانه تجي تدخل بالشعر وتطلع هيجي. هاي هذا الازرق اعطيك شيشة هيجي رخيصة ب 1000 دينار، قطرات تذبها من راس الذيل. وهذا السبراي وين ما يصير جرح، وين ما يصير هاي تستعمله. وانا اول.